أطف على الكرخ من بغداد وابكي بها كنزا لعلم رسول الله مخزونا. موسى بن جعفر سر الله والعلم المبين مفروضا ومسنونا، باب الحوائج عند الله والسبب الموصول بالله غوث المستغيثين، الكاظم الغيظ عمن كان مقترفا ذنبا، ومن عم بالحسن المسيئين، يا ابن النبيين كم أظهرت معجزة في السجن أزعجت فيها الرجس هارونا، وكم بك الله عافى مبتلا، ولكم شافى مريضا وأغنى فيك مسكينا، لم يلهك السجن عن هدي وعن نسك، إذ لا تزال بذكر الله مفتونا، وكما سروا بزاد أطعموك به، ثم فأخبرتهم عما يسرون، وللطبيب بسط الكف تخبره لما تمكن منها السوم تمكينا، بكت على نعشك الأعداء قاطبة، ما حال نعش له الأعداء باكونا، راموا البراءة عند الناس من دمه، والله يشهد ما كانوا بريئين. كم جرع كبن العباس من غصصين، تذيب أحشاءنا ذكرا وتشجينا. قاسيت ما لم تقاس الأنبياء وقيد، لقيت أضعاف ما كانوا يقاسون. يا عمي ساعد، أبكيت أبكيت جديك والزهراء أمك وال أطهار آباءك الغرّ،